انا عملت خطه نتاع دفاع وخطه نتاع هجوم. الدفاع حسبتها ما يلزمنيش نغزر له، خاطر كان غزرت للشالي تخفت. ركزوا، اعطيونا signal. ايوه جو، اللي يبدا جعفر تكلم الاولاني. اما اعفر. اما قاج نتاع خضره، قاج نتاع خضرة عدى الامتحان. طماطم وقارص بطاطا وفلفل وبطاطا ولد الكاميرا. حسب رايك شكون اللي جا الاول؟ اعفر الاسم. تحبني نجاوبك؟ ولد القمرة. القارص جاب عصر على عصر. والله باهي، والله باهي. والاجابة شادلي عرفاوي. واحد تونسي مشى لمصر وهو يحوس في الدقي، حب يبزنس واحدة دقية. دايرين حب يبزنس واحدة دقية، قال لها اسمك، قالت له هنادي أحمد. قالت له هنادي أحمد، قال هنادي حتى الولاد حومتك ما عندهم ما يعملوا لي. اسمع هنادي، يا باي يا باي يا باي يا باي يا باي، recherché recherché. مجنونتك جعفر. جعفر قبل كل شيء نحيها له مجنونتك. قال لك اعفر اعفر، خلي بالك من اعفر، لازم يغزر. قال لك اوباما رئيس امريكا قرر باش يدهن البيت الابيض. عيط لثلاثة مقاولين، صيني والماني وتونسي. الصيني قال لهم 3 مليارات، قالوا لهم تاع شنو 3 مليارات؟ قال لهم مليار دهن، مليار للخدامه، ومليار لي انا عبد الله. قالوا له باهي. جاوا للالماني. شنو توا هذا؟ المقاول الالماني قال لهم 3 مليارات. قالوا شنو تاع شنو 3 مليارات؟ قالوا مليار دهن، مليار الخدامة، فايخين تاجن جوفاجينيش وجههم يضحك، ومليار لي انا. جاوا للتونسي قالوا له قداش؟ قالوا لهم 6 مليارات. قالوا له 6 مليارات تاع شنو؟ قال لهم 3 لي انا. و3 لأوباما. شنو؟ 3 لي انا و3 لأوباما. ما فهمتهاش. طول هزة طول هزة رشوة. والله لا فهمت. وخذاه هو الشنطي. تو كيفاش تحسوا جعفر باش يخسر مخنوق راه. اي تو باش يخسر. ربي معاه، استنى ربي معاه. دقنونتو راه. ربي معاه. touriste وقف taxiste قال له هزني لأحلى بلاصة في تونس، رجعوا للمطار. زمنية جونا التونسي القديم الحلو. جونا واضحة شوية. اي جونا التونسي الحلو. انا نشجعوا فيه.